صباح الخير العميرات، صباح الخير. نتمنى كما تكونوا بخير وعلى خير. تعرفوا النو اللي جات هذا العام ديالي، نقول لكم ولادي مساكين راني ديتهم يقراو راهي 8 تاع الصباح، هنا يدخلوا على 8 تاع الصباح. كي راكم رايح لاباس؟ توحشتكم بزاف بزاف. هيا شو قلت لها؟ قلت لي زوينة قعدي معاهم في الكراج، نروح نجيب l'auto ونجي نجري. Ça va، كي راكم؟ مرحبا بكم معايا في ال vlog تاع اليوم. حبيت نشارك معكم نهاري. اجواء ممطره في اليب، بصح مش عارفه علاه البنات ما كاينش البرد، بصح النو وما على باليش علاش هادو الخطرة العام اللي فات وهذا العام جا ما تامنوش حقك. المهم خبروني كي راكم، كاش تجهيزات رمضان، كاش دي كاش ديك. انا اليوم ان شاء الله راني حنشوف شا كاين وشتا ما كاينش. اللحم الحلال غادي نجيبو في Costco وغادي يكمل. هيا l'auto. هاي المهم البنات نشوفكم من بعديها، نموت عليكم وقعدوا معايا في هذا ال vlog. ديروا like، نمشي نشارك يشارك، بارطاجوا الفيديو مع صحابكم. نموت عليكم. برد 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 برد. يا سير روح جيب البانان. البنات جيت نشوف اللحم هنايا لرمضان parce que غادي من حلال في Costco غادي كاع يرفدوه. Alors البنات جيت ندير هنا دوره، والله ما تركب، باغي ندير اللحم، باغي ندير اللحم، باغي ندير اللحم. ما يليقش نسقي، ما يليقش نسقي. ركبت ياسين تكلم ماني فوق التفاح الزاوية والله تاكلت. صوا كولي كولي. ها ال viande hachée راهم دايرينها نقلعي منها $2. شريت la fois passée. ها حلال البنات، نشوفوا فيها حلال. ياسين لازم ندخل باش نجيب اللحم. توسخ روحها. ها هذه حاله. انا اليوم لبست ثاني ولادك ما يستحقوش. ياسين هاني داخله نجيب في اللحم، هاني داخله نجيب في اللحم، نوض. هاني داخله نجيب في اللحم، ما نجيبش راه البرد عليك. قلت لكم البنات راهم قالعين منه $2. هما كل ما يقدموا يقرب رمضان يديروا les soldes. قول حمود بو عليه راهي تشوفي نجيب البرد، البرد غير زويه، غير خرجي الزاو، روحي روحي خرجي البرد عليك. وخذ بالك ما واه. ها كيبجوا البنات البيض، البيض 3.99. امنو jamais طحت en panne في البيض في حياتي، خطرتي الاولى. شتاوا راهم $4 هذه رخيصة، واه ما با $4. شوية اروح نشري الحليب. نشوفوا وين هي هذا le 28، le 28، le 28. كاين اللي كاين le 28، هذا le 28. قعدت قعدت ماما، قعدت قعد ما تخلينيش نزق. هذا le 3، شتي هذا le 3. سبحانك يا اله. ها ولا هذاك تاع الراجل راكي تدوري بيه. البرد البنات، البرد الموت. خصني الفرماج بصح السنة، وتشوفوا كي داير الفرماج اللي خصني. Mexican cheese، les fromages ماهمش دايرينهم في les soldes. OK هذا $20، 11 9. No no. قال حكيم président، حكيم président شو راهم مرخصينا. راني نشوف. ها قال حكيم، ها خرج اخرج. شنو هو؟ $3. هاكا هاكا. ها قارع. ها خرج برا، خرج برا، نحوس على الله. شوف كمان شنو هذا؟ aged cheese. شنو aged cheese؟ شنو هذا؟ شنو هو؟ ولا لا ما تريد aged cheese. قارع يا زويها، قارع وحوش. هاي شوفي fromage rouge راهم رخصينه هلا. pound هذا البنات fromage rouge راهم مرخصينه. وزويه راهم مرخصينه. هاتي هنا هاتي. pas. نبغي شوية نبغي ال fromage rouge. هذا شتاهو هاي برد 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 الموت تاع البرد. صاي تسمرت. اروح اروح خفي. وي شوفوا الياغورت. تريبر اكتيفيا ثاني مرخصينها بصح هذا شتاهو هذا 0%. اكتيفيا شوفوا البنات شريت. نشوفوا نزيد نشوف الحليب تاعي وما خيتي نسى حليبي نهبل. ما نشريش اللبن الزواويه راهي كاين غير يقعد. الحليب تاعي زيدي اللحم. امني من وينتا غير ما جيتش ال Costco ال frigidaire خوا. اروح نشوف اللحم زوين. قلت لك غادي يردوه في رمضان. يا صحة قارعس. قلت لكم البنات ما كاينش الدجاج. All natural chicken leg. Dommage. ما كانش. كان نهار السبت يجيبوه قال لك بار breast واي. لا dommage. هي صايي. كي قرب ماشي حالات. كي قرب رمضان شوية يردوا كاع الدجاج. ياه العرب يشرو كاع منا. تعرف شكون يشري منا؟ روح شوف روح. تعرف شكون يشري منا؟ اللي يشري منا يشروه منا غير اللي يبيعوا الحوانيت وحنا يبيعونا بال double. بصح عندهم هذا الحلال. Oui المهم البنات انا كملنا ما صبناش اللحم. قلت لكم اللحم ما كانش. There is no meat. هاي المهم نطلعوا نوضو نديك واخذ بالي. البنات صاي جابوا الحلال هذاك chicken tender هذاك الصغير اللي انا نضالي نوريه لكم. صح كاين الفخوضه راه كاين كلشي حلال. Poulet poultry هو الذبيحة على طريقه الحلال و free البنات. هذا غير كيما حطوه. هذه راهم مرخصينها داروا راهم كي قرب رمضان يديروا الاخرين فيها 20 كيلو. هذه تسمى للاخر ربع. OK هذا راهم دايرين في وهذا البنات شريت هذا وهذا. البنات راهم نقصوا في Costco اللحم وكاع. انتو هذا تاع رمضان غير روحوا شرو قد فوت الاوان. المهم البنات هنايا ادخلت للدار. شنقول لكم راني درت قهوة وهاني مجمعة انا وعجوزي وزواويه. الناس كامل تسقسيني شكون زواويه. زواويه يا اخت عجوزي وعايشة معاهم في الدار. Alors du coup كي تبغي تجي تجيبها معاها وكي تبغي تواسي تخرجها معاها وكاع خياتنا وكاع obligé نتهلاو فيهم. المهم البنات شريت هنايا غير chicken tender. هذا هو les petits morceaux في الصدر كاين deux morceaux هذوك سموهم tender يجوا طرايه بزاف. غادي نغسلهم بالماء والخل. قالت لي زواويه قلت لها بلي قالت لي شوفي تيا روحي ديري في الفطور روحي بغيت نغسلهم بالماء والخل نديرهم في les bourses البنات ونديرهم في ال congélateur هكا باش ما يضلوش مكدسين لي وكاع. المهم قعدت نغسل فيهم. قالت لك المعاونه مع النصارى ولا القعد خسارة. شوفوا نقول لكم الحمد لله بك يا ربي الزواويه شغل رافده معايا مواسيه مادامها هنايا ان شاء الله ربي راهم قريب يشاوروا du coup ويخووا عليا الدار. واللي قال لي جميلة دارك صغيرة وتاتاتي وتاتاتا. شوفوا البنات الضيق في القلوب. انا من عندي انا كبرت في فاميله عائلة كبيرة من جهة عماتي ومن جهة خالاتي. Déjà انايا كبرت مع عماتي وتربيت مع عماتي du coup وتزيد ثاني كبرت مع خالاتي. بصح اللي عشت معاهم في دار وحده هما عماتي. المهم البنات هنايا نقينا الاخر درتهم في كسكاس واسوهم parce que علاه الدجاج يجي فيهم هاك. قلت الحكيم قلت له هذا رمضان برعاية الدجاج. ولادي يموتوا على البوراك تاع الدجاج ويبغوا الدجاج ديري به كلشي surtout الصدر البنات ديروهم مقلوب شغل ديروه roulade ديروه كلشي زويره نديروهم في البورسات. وانا قلت لها شوفي غادي انا نروح نعجن الخبز. ما عنديش الخبز، وندير فيها عدس. الله الله، مع اللي كان البرد والنو هذا وين شوية صحات الحاله، جاتنا واحد النو هذا العام ما تامنوش عقلكم. وجدتهم، وجدت صوالحي، راني غير بشوية بشويه. قلت نقلع هاد الصوالح اللي نديرو في ال congélateur. وكما قلت لكم هنايا je sais pas est-ce que عارفين باللي رمضان ولا مش رمضان. l'essentiel من رمضان remarquيت باللي ينقصوا في اللحم الحلال في Costco، ماشي عند العربي. العربي يقلع لك قلبك ويزيد يواسيك ويزيد ما تامنوش عقلكم. المهم البنات، ها هو لا الحصة اللي جاتني ناكل ونوكل ونوكل ونوكل. كيما راهم عارفين الناس بزاف بلي انايا يجوا عندي بزاف ضياف في رمضان، parce que déjà اصلا نهارات كاع ما نفطرش وحدي، نفطروا مع صحاب حكيم، ربي كتر علينا الحباب. اعجنت الخبز، درت الخبز البيضة ولا الخبز البيتا ولا ما على باليش، l'essentiel تاع الترك. لو بغيتوني نشارك معكم نشاركها معكم ان شاء الله في رمضان. غادي نشارك معكم اكلات خفيفه، جاي يهبل البنات، شباب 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 بزاف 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 بزاف. هذا السنياوات بزاف سقسيتوني من شريتهم، شريتهم من Costco، 5 دولار للواحد البنات، ما تامنوش عقلكم، تاني بزاف شابين ما يلصقوش وكاع. ها هو لا الخبز تاعنا مع عدس الشباب بزاف. كي نشوفوا النو، انا بعدا غير نشوف شوية نو نروح نجري للوبيا والعدس ولا الشوربة ولا حريره. alors يونس يولي قال غير وين، parce que ولادي يموتوا على الاكل تاع الدار. درت العدس، العدس كل قال كل العدس ودس العدس، طريقه بزاف شابه ناكلوا هذا الاخر. راه جاي رمضان ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا، وما غاديش ناكلوهم اصلا، رمضان ما عنده ماكله. البنات شوفوا، صنعت un gâteau de riz، il est باين بلي il est juste magnifique. درت فيه التفاح، درت فيه من بعديها الا بغيتو تعشينا كملنا غسلنا معي. الا بغيتو نشارك معكم الوصفة قولوا لي. ما فيه لا بيض لا والو، la plupart تاع les gâteaux de riz un petit caramel، درت من الداخل الزبيب، ماشي هذا ماشي زبيب، تبغوا ديروا زبيب شقولوا تشينا شوية ما زهر، درتو على façon algérienne. غادي نقلبه البنات ومن بعديها تشوفوه كيفاش جا. OK، ما parce que مكاش شكون يشد لي التليفون وتشوفوه كيفاش جا. ان شاء الله ربي يخرج بهدلني قدام الضياف. المهم اقعدوا معايا. بسم الله، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. Yes, look, look, look. You may got the sugar, but I got the. يونس بلا فمك. Shut up. شوفوا البنات جات تهبل. شدي شوف، قارع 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 قارع. ندير هذا الفوق الكراميل. فيها ال apple، فيها كلش. It has apple, raisins, and what else? Apple, raisins, and I don't know, a lot of things. And Wait, give me just a second. And ananas. No, I don't have ananas. I didn't put ananas. Is that rice? Yeah, it's a rice pudding. It's apple, ananas, and what? Caramel. And that's it? Oh، ما درتش قرفة. Purée، نسيتها. And that's it? Yeah. How was it? It tastes weird. Tastes weird. I swear. You didn't like it? Okay, I'm done filming. Sure, you didn't like. المهم البنات، هنايا حطيته جمعنا parce que حكيم كان خدام، ومع لي des fois كي يكونوا الدراري يقراو نرقد بكري. اليوم ما رقدتش بكري، كان ال week-end ولا ما على باليش. جا ما شاء الله، عجوزي قالت لي خير من ال flan ب1000 درجه. هذه c'est la recette تاع ma mère ديرة يجي ما شاء الله. حبيتو نشارك معكم la recette، نشاركها معكم. ان شاء الله بربي عجبتكم la vidéo، ان شاء الله نكونوا خفاف ظريف عليكم. تقولوا لي البنات شا وجدتوا رمضان، شا ما وجدتوش. نبغي نواجب كاع التعليقات، انايا هكا نبغي اللي يعطيني وقته في التعليقات نعطيه وقتي ونواجبه كاع، parce que علاش؟ نبغيكم قد الدنيا. ما تنساوش بارطاجوا les vidéos تاعي، ان شاء الله نولي نحط لكم maximum تاع les vidéos. ربي يخليكم ليا ان شاء الله، خليتكم في امان الله وحفظه، نشوفكم في فيديو اخرى.